إن هو علمه شديد القوى ذو مرة، أي ذو قوة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. الاستواء هنا استواء مخصوص، بمعنى أنه استقر الحال على ذلك له وعليه ولهما عليهما السلام. استقر الحال على ذلك ما زغ فما زاغ وما إن هو إلا وحي يوحى. فالضمير في هو عائد على النطق. تعلمه من شديد القوى سيدنا جبريل عليه السلام. شوف بقى هنا بيقول ما زاغ البصر وما طغى. الآية اللي هي اللي هو والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. شوف الإشارات اللطيفة الجميلة. شوف سيدنا آدم ربنا قال فيه إيه؟ وعصى آدم ربه فغوى. إنما محمد عليه الصلاة والسلام قال إيه؟ وما غوى. ما زغ والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. سيدنا آدم حدث ما حدث، وقال الله رب العالمين فيه وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه. خلاص احنا ما بنقولش علشان، لأن لا يجوز أن يعير إنسان بذنب بعد ما تاب فيه، بعد ما تاب منه. ولهذا في قوله جل جلاله في شأن سيدنا داود لما فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب، يقول صلى الله عليه وسلم من قال بعد ذلك إن داود أخطأ فقد أساء الأدب، لأن بعد ما تاب رجع له قديم حاله مع الله رب العالمين. وأنا كنت قلتها لكم قبل كده. لا يجوز أبدا أن ينسب إلى الأنبياء، لا يجوز أن ينسب إليهم النقص أو يذكر لهم النقص. هنا سيدنا إما في قطع الصوت، لكنه كان بلا واسطة في المعنى من الوجه الخاص. أنا قلت له بعد العشاء لسه ما ادانيتش. أنت فاضل قد إيه بتقول؟ مثلا العشاء 5 دقايق. لا الحلقة ناقص 3 دقايق. 3 دقايق. 3 دقايق مش عارف. يلا كنا عايزين نجيب بس بيقول يا سيدي ما بسم الله يا سيدي. ده كده احنا كنا هنا في انت صرت بس عشان بيقول ان بعض الناس في الدرس كان بيقول كنت في مجلس بعض الغافلين فتكلم فقال لا مخلص لأحد من الهوى ولو كان فلانا. لأن ربنا جل جلاله لما بيقول إيه في وما ينطق عن الهوى، فبيقول بعيدا عن الوحي لا مخلص لأحد من الهوى
ولو كان فلانا، يعني الهوى ده قدر على البشرية كلها ولو كان النبي. فبيقول آه فبيستدل ازاي، بيقول اهو حبب إلي من دنياكم ثلاث: الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة. إذا مفيش صوت. خلاص نقفل كده بقى عشان اللي عمال يتصل ده. اشتغل الصوت. طيب بيقول يعني أصابه غم، فبيقول فرأيت النبي عليه الصلاة والسلام في المنام فقال: لا تغتم فقد كفينا أمره. بيقول ثم سمعت أنه خرج إلى ضيعة له فقتل في الطريق. نعوذ بالله من الإطالة على الأنبياء. بيقول ورثتهم الأولياء، هيدخل لي عشمه بقى وابن أبو بتاع دي فعبي عايز اللي بتطول على الأولياء زي اللي تطول على الأنبياء، لكن خلانا على الأنبياء وكفاية يعني. والله أعلم. نسأل الله رب العالمين أن يختم لنا ولكم بخاتمة الإيمان به، ويرزقنا وإياكم جميل التوكل عليه وعظيم الرضا منه والستر والرضوان. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اقفل بقى عشان اللي عمال يتصل ده.